السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ اموركم هانيه؟ نتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو نتوما في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم في هذا الفيديو الغديوه ديالي اللي هي مرقه بالحوت والخضر. شديت الحوت، عصرت عليه شويه ديال الحامض، وجدت العطريه اللي غادي نرقد فيها الحوت. القزبر والمعدنوس والثومه حكيتها، والقزبر يابس، شويه ديال الخرقوم والبزار، يعني عطريه كلها ديال الحوت. وكيف ما كتشوفوا راه كنطيب في واحد البطيبيطات حدايا. هاد البطبوط بدقيق القمح، ورقدت الحوت وخليته يرقد شويه. وغادي ندوز نقي خضيره اللي غادي نديرها معاه، شويه ديال البطاطا وخيزو ومطيشه والفلفله. والحوت هو رقدته، خليته يرقد شويه مع ديك العطريه باش كيجي بنين. والخضيره كما كتشوفوا شويه ديال الخيزو والبطاطا والفلفله والبصله ومطيشه باش غادي نزوق بها من الفوق، وواحد الحاره. وهاد المطيش ديت واحد المطيشه وحده حكيتها حتى هي غنديرها مع الحوت. ودابا وجدت الكوكو، غادي نستف، عفوا غلطت، نستف الخضريه الاولى. غادي ندير البصله وغادي نتبعها خيزو، لحقاش خيزو كياخد شويه ديال الطياب. خيزو كياخد شويه ديال الطياب، هادشي علاش غادي نديرو لتحت. وغادي نزيد عليه بطاطا، ومن بعد غادي نتبعها فلفله. صراحه مريقه ديال الحوت كتجي بنينه. والحوت راه الحوت دغيا كيطيب، هادشي علاش كنديروه الفوق، ماشي بحال الدجاج ولا اللحم كيبغي شويه ديال الطياب. بالاخص اللحم يبغي طيبيه الاول، عاد تزيد يطيب شويه، شد فراسو يطيب شويه ديال الطياب، تحسي بيه طاب شويه، عاد كديري عليه الخضره. اما الحوت دغيا كيطيب، هادشي علاش عطرته وخليته هو الاخر. عاد غادي نديرو من فوق هذيك الخضيره، وغادي نزيد عليهم شويه ديال الحامض، واحد الحاره على حساب الناس اللي كيبغاو الحار. وشديت هذيك مطيشه قطعتها دوائر واستفتها من الفوق. صافي غادي نزيد شويه ديال الزيتون. وبالنسبه للزيت راه ما درتوش ما كنديروش دابا، حتى نوجد كلشي في الكوكوطه وكنحطو في قلبو طيب غير يطيب. عاد غادي ندير الزيت. دابا ديك العطريه اللي شاطت ليا على الحوت خويتها من الفوق كما كتشوفوا. دابا عاد غادي ندير الزيت، ودرت الحامض والزيتون. الكوكوط ما غاديش نسدها لحقاش نتوما عارفين الحوت راه دغيا كيطيب، يعني ما غاديش نسد عليه، غادي غير نحط عليه الغطا من الفوق صافي. والبطيبيطات هما وجدوا. ايوا دابا الغديوه ديالنا طابت، هادي هي الغديوه ديالنا. وهاد كفته ديال الجمل وجدتها العشاء. غادي كيف ما كتشوفوا حكيت مطيشه وشويه ديال البصله والثومه، ودرت القزبر ودرت شويه ديال العطريه. من حسيت بها طابت شويه عاد استفت عليه الكفته.
يعني الكفته واخا ديال الكفته ديال الجمعه واخا تكون قاصحه شويه، يعني كتبغي كطيب دغيا، يعني ماشي ما كتعطلش حتى هي بزاف، واخا قاصحه شويه دغيا كطيب. ومن بعد من بعد ما طابت زدت عليها البيض، حتى البيض كيجي معاه زوين. ايوا غنشارك معكم واحد وصفه من يد الزوج ديالي الله يعطيه الصحه. هاد الوصفه كتليق بالنسبه للناس اللي فيهم السعال والكحبه. فكيف ما كتشوفوا راه قطع الشريحه، هي الاولى دارها، وزاد عليها معلقه ديال السانوج ومعلقه ديال الزرارع، حبه حلاوه، وغادي يزيد عليهم معلقه ديال فليو زنجلانه البنات ماشي حبه حلاوه، ومعلقه ديال الزعتر صافي. وغيخوي عليهم الزيت البلديه صافي. تسدي في هذيك القرعه باش بقى يملي تاخدي منهم معلقه. صراحه هاد الوصفه زوينه وطبيعيه وصحيه. من بعد العشاء كتاخدي معلقه عاد كتناسي. تبارك الله.